ماذا لو أخبرتك أن جسمك يمتلك بالفعل ذلك الهرمون السحري الذي جعل أدوية التخسيس مثل أوزيمبيك ومونجارو حديث العالم بأسره؟ لكن الأمر الأكثر غرابة هو أن المشكلة لا تكمن في عجز جسمك عن إنتاجه، بل في نظامك الغذائي الذي قد يكون هو من يقتل الميكروبات المسؤولة عن إفرازه. بينما يلهث العالم خلف حقنة تمنحهم الشعور بالشبع، يتجاهل الملايين المصنع الرئيسي لهذا الهرمون القابع داخل أمعائهم. في هذا الفيديو سأمنحك الدليل السري لإعادة تشغيل مصنع هرمون GLP-1 الطبيعي داخل جسمك مجاناً ودون أي أدوية. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا نبدأ. ولكن قبل كل شيء، كيف تعمل هذه الأدوية أصلاً؟ خلال السنوات الأخيرة أحدثت عقاقير مثل أوزيمبيك وويجوفي ومونجارو ثورة طبية في علاج السمنة والسكري، لكن المفاجأة الكبرى هي أن هذه الأدوية لم تخترع هرموناً جديداً غريباً عنك، بل هي ببساطة تحاكي عمل هرمون طبيعي يصنعه جسمك بالفعل. هذا الهرمون يدعى GLP-1. في كل مرة تتناول فيها طعامك تبدأ خلف الكواليس عملية مذهلة، خلايا متخصصة في بطانة أمعائك تستشعر وصول المغذيات فترسل إشارتها فوراً لإفراز هرمون GLP-1. هذه الخلايا لا تعمل بمفردها، فميكروبيوم الأمعاء الصحي هو الشريك الصامت الذي يعزز هذه الاستجابة ليحول أمعائك إلى ما يشبه غرفة تحكم ذكية تراقب كل ما تأكله لحظة بلحظة. وهنا تبدأ رحلة الهرمون داخل جسمك. أولاً يرسل برقية عاجلة إلى الدماغ، رسالة بسيطة في كلماتها لكنها قوية في مفعولها: لقد شبعت، يمكنك التوقف الآن. وهنا تبدأ الرغبة في التهام المزيد من الطعام بالتلاشي تدريجياً. ثانياً يبطئ حركة إفراغ المعدة، يبقى الطعام في معدتك لفترة أطول، مما يمنحك شعوراً بالامتلاء يدوم لساعات ويحميك من عودة الجوع السريع. وهذا تحديداً هو السر وراء شعور بعض مستخدمي أدوية GLP-1 بالغثيان في البداية، فالمعدة أصبحت تعمل بوتيرة أهدأ وأبطأ من المعتاد. ثالثاً ينظم مستويات الطاقة في دمك، فعندما يرتفع السكر بعد الوجبة يحفز هذا الهرمون البنكرياس لإفراز الإنسولين بدقة متناهية، وفي الوقت ذاته يكبح الهرمونات التي ترفع السكر، والنتيجة مستويات طاقة مستقرة طوال يومك. هذا هو السر الحقيقي. هذا الهرمون لا يجبرك على أكل أقل، بل هو ببساطة يعيد تفعيل نظام الشبع الطبيعي الذي صمم جسمك ليعمل به من البداية. لكن قف وفكر قليلا، هل لاحظت يوما كيف يتقلب مزاجك بحدة بعد وجبة مليئة بالسكر؟ هذا التخبط يحدث غالبا بسبب غياب هذا الهرمون المنظم. المشكلة في الحلول الدوائية أنها تحدث تغييرا كيميائيا عابرا لا فسيولوجيا مستداما، لذا يضطر نحو نصف المستخدمين للتوقف عنها خلال السنة الأولى، وبمجرد التوقف يعود الجوع الشره للهجوم مجددا. لماذا؟ لأن ميكروبات أمعائك لم تتعلم بعد كيف تنتج هذا الهرمون بنفسها. تخيل جسمك كنظام متكامل وبديع، حيث تعمل بكتيريا الأمعاء كمصنع دقيق في داخلك. هل تعلم أن دماغك لا يدرك شعورك بالشبع بمجرد امتلاء معدتك؟ الأمر يتطلب وقتاً ما بين 15 إلى 30 دقيقة حتى تنتج أمعاؤك كمية كافية من هرمون GLP-1. حينها فقط تصل الرسالة إلى الدماغ لتتوقف إشارات الجوع تماماً. لذا حين تأكل بسرعة قد تنهي طبقين كاملين قبل أن تصل صرخة لقد شبعنا إلى عقلك. لكن كيف نجعل هذا المصنع يعمل بكامل طاقته؟ السر ليس في دواء سحري ولا في مكمل غذائي جديد، بل يكمن ببساطة في نوعية الطبق الذي تضعه أمامك كل يوم. ولكي تمنح جسمك الفرصة المثالية لإفراز هذا الهرمون طبيعياً، احرص دائماً على أن تحتوي وجبتك على الثلاثي الذهبي. البداية مع البروتين. إذا بحثنا عن الغذاء الذي يستحق بجدارة لقب ملك الشبع، فلن نجد سوى البروتين. فهو لا يكتفي بتحفيز هرمونات الشبع فحسب، بل يتطلب من جسمك طاقة مضاعفة لهضمه مقارنة بالدهون أو الكربوهيدرات، وهو ما نسميه علمياً التأثير الحراري للغذاء. وتشير أحدث الدراسات إلى أن توزيع 20 إلى 40 جراما من البروتين في كل وجبة يضمن لك شبعاً طويل الأمد، ويحافظ على كتلتك العضلية، ويقودك لفقدان الوزن بذكاء بعيداً عن حرمان السعرات القاسي. ثانياً الألياف. رغم أن الألياف لا تمنحك طاقة مباشرة، إلا أنها الوقود الأول لأهم سكان أمعائك، البكتيريا النافعة.
فعندما تتغذى هذه البكتيريا على الألياف تنتج أحماضاً دهنية مذهلة تعمل على تحفيز هرمونات الشبع وتنظيم عمليات الأيض ودعم صحة جهازك الهضمي. لذا ينصح الخبراء دائماً بوجبة غنية بالخضروات، البقوليات والحبوب الكاملة لضمان حصولك على 30 جراما من الألياف يومياً. أما العنصر الثالث فهو الدهون الصحية. المعادلة هنا لا تتعلق بكمية الدهون بل بجودتها، فالأسماك الدهنية وزيت الزيتون البكر والمكسرات والأفوكادو هي المصادر التي تمنح جسدك أحماض أوميغا 3 الضرورية للنمو والاستشفاء. وعلى النقيض تماماً نجد نمط حياتنا المعاصرة يميل للأطعمة فائقة المعالجة، مشروبات غازية، وجبات سريعة، ولحوم مصنعة، قائمة طويلة غارقة في الزيوت المكررة والسكريات. إن الإفراط في هذه الأطعمة لا يفسد حميتك فحسب، بل يكسر التوازن الحيوي في جسدك ويرفع من مستويات الالتهاب واضطرابات التمثيل الغذائي. وهنا تكتمل الصورة. حين يجتمع البروتين والألياف والدهون الصحية في طبق واحد، فأنت لا تطعم جسدك فحسب، بل تمنح أمعاءك البيئة المثالية لترسل الرسالة الأقوى إلى دماغك: لقد اكتفيت حقا، لم أعد بحاجة إلى المزيد. ما هي الأطعمة التي تغذي هذه الميكروبات تحديداً؟ لنترك النظريات العلمية جانباً قليلاً ونحولها إلى قائمة طعام شهية. البداية مع البروتينات والدهون الصحية. ابحثوا عن البيض والأسماك الدهنية كالسردين والماكريل والتونة والسلمون، ولا تنسوا اللحوم الطازجة غير المصنعة ومنتجات الألبان الطبيعية كالزبادي واللبنة والجبن القريش. أما البقوليات فهي الكنز الحقيقي لنظامكم الغذائي. لماذا؟ لأنها ببساطة تجمع بين ثنائي الشبع: البروتين والألياف. العدس والحمص والفاصوليا ليست مجرد مصادر بروتين ذكية، بل هي الغذاء المفضل لبكتيريا الأمعاء النافعة، مما يحفز إفراز هرمون الشبع GLP-1. وإذا أردنا اختيار بطل لهذه المجموعة فلا منافس للعدس، فهو سهل التحضير، اقتصادي، وغني بشكل مذهل. ننتقل الآن إلى الدهون الصحية: زيت الزيتون البكر، الأفوكادو، وحفنة من المكسرات النيئة كاللوز والجوز والفستق. هذه الأطعمة لا تمنحكم الطاقة فحسب، بل تبطئ عملية إفراغ المعدة، مما يطيل أمد إحساسكم بالشبع. تذكروا دائما: زيت الزيتون غني بمركبات البوليفينول التي تدعم صحة أمعائكم، واستبدال الزيوت المهدرجة بهذه الدهون الصحية مع التركيز على مصادر أوميغا 3 هو الخطوة الأهم لتحقيق توازن مثالي داخل أجسادكم وتقليل الالتهابات لضمان صحة أفضل. الأطعمة المخمرة ليست مجرد خيارات غذائية، بل هي حلفاء حقيقيون لصحة أمعائك. ابدأ يومك بالزبادي الغني بالبكتيريا النافعة أو الكفير، وهو مشروب حليبي غني بالبروبيوتيك والعناصر الغذائية، أو الكيمتشي، وهو طبق مقبلات كوري يتم تخميره لعدة أيام، أو حتى مخلل الملفوف الطبيعي. فهذه الأطعمة تمد جهازك الهضمي بسلالات من البكتيريا المفيدة التي تعمل على موازنة الميكروبيوم، وهو ذلك النظام الحيوي الذي تربطه الدراسات بتنظيم الشهية ودعم الهضم وتحفيز المسارات المرتبطة بهرمون GLP-1. لكن ثمة مفاجأة أثارت قلق العلماء مؤخرا، فالمشكلة لم تعد تقتصر على جودة الطعام فحسب، بل في تلك الجسيمات البلاستيكية الدقيقة التي تتسلل إلى أجسادنا يوميا، سواء عبر زجاجات المياه أو الأطعمة المعبأة، أو حتى عند استخدام ألواح التقطيع البلاستيكية وتسخين الطعام داخل العبوات غير المخصصة. ففي دراسة حديثة عرضت عام 2025 خلال المؤتمر الأوروبي لأمراض الجهاز الهضمي، وجد الباحثون أن هذه الجسيمات الدقيقة يمكن أن تغير توازن بكتيريا الأمعاء وتعطل إنتاج مركبات ضرورية للهضم وتغذية الخلايا، بل وقد تؤثر على المسارات المرتبطة بالمزاج ووظائف الدماغ. والأكثر إثارة للانتباه أن التغيرات التي طرأت على الميكروبيوم كانت تشبه الأنماط الملاحظة في حالات الاكتئاب وسرطان القولون والمستقيم. ورغم أن هذه النتائج لا تزال في مراحلها الأولية ولا تعني بالضرورة تسبيبها المباشر للأمراض، إلا أنها جرس إنذار يستدعي مزيدا من الفهم والبحث. لهذا السبب كلما اعتنيت ببيئة أمعائك عبر الغذاء المتوازن والأطعمة المخمرة، منحت جسمك
جسمك فرصة أفضل للحفاظ على هذا التوازن الحيوي الذي يمتد أثره من الهضم والشهية وصولاً إلى صحتك الشاملة. وهناك عادة بسيطة قد تمنحك دفعة إضافية. تشير بعض الدراسات إلى أن نتناول ملعقة أو 2 من خل التفاح المخفف في كوب ماء قبل الوجبة ب10 دقائق قد يساعد في تقليل ارتفاع سكر الدم ويعزز الشعور بالشبع، وربما يساهم بشكل غير مباشر في تنشيط هرمون GLP-1. لكن تذكر دائما، خل التفاح ليس علاجا سحريا، بل هو مكمل لنمط حياة فحي وقرار غذائي سليم. لكن توقف قليلا، قد تبذل كل هذا الجهد، تحرص على البروتين والألياف والدهون الصحية، تلتزم بالأطعمة المخمرة، وربما تشرب خل التفاح قبل وجبتك، لكنك وبعادة واحدة فقط قد تربك هذه المنظومة بالكامل. هنا تضعف استجابة جسدك الطبيعية لإشارات الشبع، ليعود إليك الجوع أسرع مما تتخيل. هذا هو الفخ الذي يقع فيه الكثيرون، ليس لأنهم يتناولون أطعمة غير صحية طوال الوقت، بل لأنهم يصدقون خرافات تبدو منطقية جدا، بينما يؤكد العلم أنها تعمل ضد هرمونات الشبع الطبيعية في أجسادهم. فما هي أكثر هذه الخرافات انتشاراً؟ وما هي العادات التي تعطل عمل هرمون GLP-1 دون أن تشعر؟ استعد، فالمفاجآت الحقيقية تبدأ الآن. الخرافة الأولى: كل ما كتب عليه دايت أو خال من السكر هو الخيار المثالي لخسارة الوزن، لكن الحقيقة أكثر تعقيداً. فبمجرد رؤية كلمة دايت على العبوة نفترض تلقائياً أنها خيار صحي، وهذا ليس صحيحاً دائماً. فخلف هذا المسمى تختبئ أطعمة فائقة المعالجة كالمشروبات الغازية المخصصة للحمية والحلويات الجاهزة والوجبات الخفيفة المعبأة، وحتى اللحوم المصنعة كاللانشون والنقانق. تشير دراسات حديثة، من بينها دراسة نشرت في مجلة Nature Medicine عام 2025، إلى أن الإفراط في تناول الأطعمة فائقة المعالجة قد يخل بتوازن ميكروبيوم الأمعاء، وهو ما ينعكس سلباً على تنظيم الشهية والمسارات الهرمونية المرتبطة بالشبع، وعلى رأسها هرمون GLP-1. وفي السياق ذاته، فإن الاستهلاك المفرط للسكريات المضافة وشراب الذرة عالي الفركتوز الذي يغزو المشروبات الغازية والحلويات ومعظم الأطعمة المصنعة قد يرتبط بمرور الوقت باضطرابات في الصحة الأيضية. وبالحديث عن الزيوت، فالمشكلة تكمن تحديداً في الإفراط في الزيوت النباتية المكررة المنتشرة بكثرة في الوجبات السريعة والمخبوزات والمقليات، تزامناً مع إهمال مصادر أوميغا 3 الأساسية كالسلمون والجوز وبذور الكتان. هذا الخلل في التوازن بين أوميغا 3 وأوميغا 6 تشير الأدلة إلى ارتباطه بزيادة الالتهابات واضطرابات التمثيل الغذائي في الجسم. الخلاصة: لا تجعل كلمة دايت تخدعك، ابحث دائما في قائمة المكونات، وتذكر، كلما كان طعامك أقرب إلى صورته الطبيعية كان الخيار الأمثل لصحة أمعائك وتنظيم شهيتك ودعم آليات جسدك الحيوية. الخرافة الثانية: كلما قللت السعرات خسرت الوزن بشكل أسرع، لكن الحقيقة مغايرة تماما. فالحرمان الشديد، خاصة عند النزول تحت سقف 1000 سعرة يوميا مع نقص البروتين، قد يدفع الجسم إلى التكيف عبر خفض معدل الأيض دفاعيا، كما قد يؤثر ذلك سلبا في الكتلة العضلية وتوازن الهرمونات، ويحرم بكتيريا الأمعاء النافعة من الغذاء الذي تحتاجه. تذكر دائما، الهدف ليس أن تأكل أقل قدر ممكن، بل أن تأكل بذكاء. الخرافة الثالثة: تناول وجبة خفيفة كل ساعتين يحافظ على استمرار الحرق. والواقع أنه لا توجد أدلة علمية قوية تثبت أن الوجبات الصغيرة المتكررة تزيد من معدل الأيض، بل على العكس، فإن الأكل المستمر قد يحرم الجهاز الهضمي من فترات الراحة الضرورية، وقد يجعل من الصعب على البعض تنظيم إشارات الجوع والشبع الطبيعية. ختاماً، تذكر أنه إذا كان نظامك يعتمد سابقاً على الأطعمة فائقة المعالجة، فقد تواجه بعض الصعوبة في الأيام الأولى، لأن الدماغ اعتاد على مزيج السكر والدهون والأملاح. لتجاوز هذه المرحلة بنجاح، ركز على البروتين والألياف، واحرص على شرب الماء والنوم الجيد. وإذا كنت تتبع حمية منخفضة الكربوهيدرات أو تمارس نشاطاً بدنياً مكثفاً، فاحرص على تعويض السوائل والأملاح المعدنية بما يتناسب مع حالتك الصحية. لكن السؤال الجوهري يظل قائماً: كيف تحول كل هذه المعلومات إلى واقع ملموس في طبقك؟ قد تظن أن الأمر يتطلب وصفات معقدة أو أطعمة باهظة الثمن، لكن الحقيقة أبسط من ذلك بكثير.
السر ليس في أن تأكل أكثر، بل في أن تبني كل وجبة بذكاء. إن كنت تتبع نظام الصيام المتقطع فهذا جيد للبعض، لكنه ليس شرطاً لتحقيق الفائدة. الأهم هو منح جهازك الهضمي فترات كافية من الراحة والتوقف تماماً عن الأكل المتواصل طوال اليوم. وعندما يحين موعد وجبتك الأولى، لا تبدأ بالخبز أو الحلويات أو العصائر، ابدأ بالبروتين، 3 بيضات أو قطعة دجاج أو زبادي يوناني أو جبن قريش، ثم أضف طبقاً وافراً من الخضروات مع لمسة من الدهون الصحية كزيت الزيتون أو نصف ثمرة أفوكادو أو حفنة من اللوز والجوز. وإن رغبت إلى شيء حلو فالفاكهة الكاملة هي خيارك الأمثل، تفاحة أو برتقالة أو بعض حبات التوت. المهم ألا تكون كوباً من العصير. وبعد عدة ساعات اجعل وجبتك الرئيسية بسيطة ومتوازنة، نصف الطبق خضروات وربعه بروتين كالسمك أو الدجاج أو العدس، والربع الأخير كربوهيدرات كاملة إن كنت تحتاجها مع ملعقة من زيت الزيتون البكر. أما في المساء فلا تجعل العشاء أكبر وجباتك، اختر شيئاً خفيفاً ثم أغلق المطبخ. فالتوقف عن الطعام قبل النوم ب2 إلى 3 يعزز قدرتك على التحكم في سكر الدم ويمنحك نوماً أعمق وهضماً أفضل. وهناك عادة صغيرة قد تفسد كل ما بنيت: النقنقة المستمرة بين الوجبات، قطعة بسكويت هنا وشوكولاتة هناك وكوب قهوة محلى بعد ساعة. تفاصيل قد تبدو بسيطة، لكنها تحرم جسمك من فترات الراحة اللازمة لتنظيم الشهية. تذكر، حين تكون وجباتك غنية بالبروتين والألياف والدهون الصحية، ستجد أن رغبتك في تلك السناكات تتلاشى تلقائياً. ختاماً، تذكر دائماً أن جسدك ليس عدواً لك، بل هو منظومة ذكية ومتقنة صممت لتدير توازن الجوع والشبع بدقة عالية. وحين تمنح أمعاءك الغذاء الحقيقي والبيئة الملائمة، ستكافئك بشعور أعمق بالشبع وطاقة تفيض بالحيوية وصحة مستدامة. والآن أخبرني في التعليقات، ما هو أول طعام فائق المعالجة أو مشروب محلى ستقرر الاستغناء عنه ابتداء من هذا الأسبوع؟ إذا نال الفيديو إعجابك فلا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. كما تركت لك في الوصف روابط لمنتجات غذائية صحية اخترناها لك بعناية فائقة وفق معايير الجودة. ألقاكم في الفيديو القادم، إلى اللقاء.